شنو هذا؟ شنو هاي؟ اي راح اعطيك فلوس تشتري لي، بس لا تحكي من البيت. بوس جبت هاي الدشداشه بعد شوية تروح والبسها وراويتني اياها شلون حلوة. تعال شيل هاي المواعين حطها بالمطبخ. ما احب اكل واحد. يلا امشي شيل. شيل عمي كلت راسي. يلا تعالوا اشتروا لنا شيشين كافي. يلا تعالوا. علاوي هاك جيب لنا كرتونة ماي، واذا هذا يقدر يشيلها يجيب لك سيت وياه، لان ما يكفينا الماي، الدنيا حارة. اصبر اصبر. وبعد شو تسوي؟ ويجيب لنا موطة. كاتب ماي. اي. وموطة. اي يجيب لنا نوعية طيبة. ماشي. انت بس تشفيني شرك انا بخير. تشفيني بس شرك انا بخير اصير. كل شيء ما اريد. هاي الفلافل ليش ما ماكلينها؟ هسه شو اشتري؟ تشتري؟ موطة. موطة وبعد شنو؟ هاي. ماي؟ كم زيت؟ كم واحد؟ كيفك روح. اثنين؟ روح. اثنين. اكلها ماي العلاج. تعبت عمي بس الم وراهم. ياكلون ويزبلون جواهم. والله. اسوي تمن وعدس كشري. شو تقول؟ اسوي كشري تمن وعدس. شفنا الشفتي. اجيب اثاث. عمي ذولا ياكلون حتى الاثاث. ذولا الفروخ حتى الاثاث ياكلونها. يا اثاث ترى مو يا ما اثاث، ذولا مكشلوبين كش. البيت ترسول يا زبالة. هاي الصبح رحت ورجعت. شنو ذولا المكشلوبين؟ شو هذا عمي انا عندي يا شو اسمه. شوفوا هاكم شوفوا شوفوا عندي شواذ، عندي مو فروخ. هنيالي علي من هنيالي هنيالك هنيالك على شنو هنيالك؟ علي من هنيالي. شوفوا هنا شو مسوين. شوفوا هنا شو مسوين. شوفوا خليهم. شو اخليهم؟ اريد اجيب الكاونتر بس ما اقدر اشيله، كان يمير من يجي اشيل الكاونتر. انظف هسه اجيب الطباخ منين؟ اكو غاز هو اجيب الطباخ. شوني شوني شوني. ها ماما شو تسوين؟ حصلتي لي سيمر، بدي احط الصورة فوق. حطيتي لي سيم سيم على سيم. بنات يا هي تلعب عندها مثل هذه؟ منو عندها مثل هذه بنات؟ يا هي اللي عندها صوندة مثل هاي؟ شوفنها؟ من تعرف بهاي اللعبة شنو؟ يا هي مثلي تلعب هاي اللعبة؟ خلنا نشوف. يلا قولن، يا هي تلعب هاي اللعبة؟ هاي خلنا ندير كاميرا وراويك اليوم. بنات بنات وقفن وقفن، خلنا نراويك وقفن. يا هي عندها هاي اللعبة وتعرفها شنو هي؟ منو عندها هاي اللعبة؟ اللي تعرفها معناتها مثلي. ها تعرفنها لو لا؟ هنيالي عليه من هنيالي. يا الله بدخلك يا ربي. خلنا راوشن شارعنا. شوفن شارعنا حلو؟ حلو شارعنا بنات. شارعنا حلو بنات. ذيك شوني فوق. شوني فوق شوني ذيك. عليك الله حلو. هاي السيارات تجي منا، شوفن. هاي المدرسة بصفني. أصعد شلة فوق. يلا قولن يا هي عندها مثل هاي اللعبة. قولن. خلنا نشوف يا هي عندها مثل هاي. منو عندها مثل هاي؟ يا هي اللي عندها مثل هاي؟ ما حتعرفها. ما حتعرفها. أنا عندي. شلون هاي اللعابة حطها يمك فوق؟ خلينا نشوف شوني شو تسوي. اوقفوا لي خلينا نصعد شوني نشوف شو تسوي. اوقفوا لي شو خلينا نشوف شن؟ اصعد شن شوني تردن نشوف شوني قولن. اودي شن شوني رند هناك نايمة ديش غرفتها. اصعد شن شوني لولا. يلا قولن. تردن شوني؟ اي يلا تعال نمشي وياي تعال. خلنا اوديك شوي. ادير الكاميرا عليها؟ اوقف لي خلينا ندير الكاميرا. شنو حصلتي لي سيم ماما؟ اريد نحط الصورة حبابة. اريد سيم. شنو جايبه البث عليك المتابعين يردون يحجون وياك. هاي شوني. هاي غرفة شوني وشوني نايمة. وهاي غرفة شوني. اي هاي غرفة شوني. حلوة؟ ها انام هنا. اريد اجيبن بعد شوي وصلنا امسح هاي شو اسمه هاي تدابة ماي هنا؟ هنا؟ ليش نازل طين؟ شوني تتنوع منا؟ شوفن شوني تتنوع منا ليش للشارع؟ هذا الشارع. راح يجيبون لي موطة هسه. اي راح يجيبون موطة. كرار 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 ما ادري هنا ما ادري ما هو. هاي غرفته. ما عبالي ما هو. ما اقدر اجيب غرض، ما اقدر اشيلهن الا يجي امير. امير ما هو امير، الا يجي امير، ما اقدر اشيل غراض. انا رحت غسلت المجمده هسه وغسلت لي كم حاجة counter والغراض، الا يجي امير. يا عليكم والله، ليش تبلغون علي؟ انا شو مسويت لكم؟ حتى لا قلت لكم كبسولي، لا قلت لكم ادعموني، ليش هيك تبلغون علي؟ حسابي تقيد.